اعذروني انقطع ابصر ليش الفيديو فراح كفيه. هذا من مقاسي الشغل بهالطريقة. رح نرجع فإذا نعيد. عرفت لكلها الجي 1 أنا والجي 2. هلا بدي برهن. أنا عندي كنت عم أقول آخر كلمة إنه الفي للجي 1 أصغر من الفي جي والفي للجي 2 أصغر من الفي جي. إذا برهن إنه الكونديسيون دو تhéorème est applicable et valide sur G1 et sur G2، برهن إنه على الجي 1 في عندي كوبلاج بارفي، على الجي 2 في عندي كوبلاج بارفي، وبجمع هالدو كوبلاج بارفي بحصل على كوبلاج بارفي دو جي entier. طيب منبلش ب جي 1. quel que soit U inclus dans S. أنا الجي 1 لاحظوا الجي 1 هي جي 1 قلنا دو اس ان دو اس. اوكي، فرح اخذ quel que soit U inclus هذا اللي بيلعب دور اكس هلا. اوكي، هلا لاحظوا معي on a ان جي دو U هو بذاته ان جي 1 دو U. ليه؟ لأنه هذا ما بيقدر يظهر برات الان دو اس. إذا أنا بقلب الاس الإيماج تبعي عفوا الفوازان تبعي كلياتهم بان دو اس. واضح الكلام؟ فإذا هي بذاتها هي، وبالتالي ان جي 1 لا يو هي بذاتها ان جي لا يو اللي هي أكبر من يو. فإذا الكونديسيون محقق بجي 1. Alors, par récurrence, j'applique la récurrence sur G1. G1 contient un couplage parfait اسمه M. هلا شو بدي أعمل؟ رح روح على رح روح على جي 2 وبرهن نفس الشيء انه بجي 2 كمان الكونديسيون محقق، وبالتالي بدي اقدر لاقي كوبلاج بارفي. اوكي، اتفقت انا وياكم؟ ممتاز. فاذا كلكو سوا، فاذا اول شيء بوزون جي 2 هي جي 2 لا اكس 2y2 avec x2 هي x moins s اللي بقيوا يعني، و y2 هي y moins n de s. طبعا وما بدي اقول لكم انه اكيد الاكس 2 فيها ناس قد الاي 2. متفقين مع بعضنا؟ اوكي، فبيجي بقول كلكو سوا u بقلب الاكس 2 u بقلب الاكس 2. انتبهوا منيح شو بدي احكي. انا عندي انه ان جي لا اس يونيون يو اكبر او بتساوي اس يونيون يو. اوكي، هلا رح نيجي ناخذ الان جي لا اس يونيون يو. انا بقول هذه بتساوي ان جي لا اس يونيون ان جي لا يو. شو رايكم بحكي؟ بشكل عام انتم بتوافقوا معي انه ان دو ا يونيون بي ايجال ان دو ا يونيون ان دو بي. شو رايكم بحكي؟ على طول دائما اذا عندي انا فوازان لا ا يونيون بي يعني انا فوازان لشي حدا اما بالا اما بالبي، فاذا انا ان دو ا يونيون ان دو بي، فاذا هي ما في اي مشكله. طيب بشكل عام اذا عندي حيلا ا يونيون بي هذا هو بذاته ا يونيون بي موان ا. شو رايكم بحكي؟ لانه اذا بتاخذوا ا يونيون بي هذه بي هي بذاتها ا مع هالمساحه هي اللي هي بي موان ا، يعني على طول اي يونيون بقدر حوله ليونيون ديسجوانت.
فإذا هذا هو بذاته ان جي اس يونيون ان جي لليو موان ان جي للاس. بس هذا مين هذا؟ هذا ما هو الا ان جي 2 لليو. هلا رح اكتب هي كل شيء بقيمته. طلعوا فيه منيح. عندي ان جي لاس يونيون يو عم بتقولوا انه هي اكبر من اس يونيون يو. طيب هي بذاتها ان جي اس يونيون ان جي 2 لا يو اكبر من اس يونيون يو. هذا اليونيون ديسجوان وهذا اليونيون ديسجوان معناتها ان جي 2 اس بلس ان جي 2 لليو اكبر او بيساوي اس بلس يو. بس يكون الريونيون ديسجوانت الكاردينال لليونيون بيكون بيساوي الصم للكاردينال. بس هلا عندي هي بتساوي هي، فاذا طلع معي هي اكبر من هي. دونك بي جي 2 الكونديسيون محقق. فاذا بار ريكورونس alors par récurrence G2 contient un couplage parfait اسمه M2. هلا الكوبلاج M اللي هو M1 union M2 est un couplage parfait de G entier. كون بهالطريقة هي برهنت انه قدرت لقيت couplage parfait de G entier. واضح؟ كتير بنستمتع لما بنفهم. لحتى نفهم بدنا ما نمرق ولا كلمة هيك كيف ما كان. بدنا نشوف الأمور مثل ما لازم تنشاف. خليني خلص معكم بباراجراف نهائي بيتعلق بالrecouvrement dans les graphes orientés. فإذا باراجراف 3 recouvrement dans les graphes orientés. اوكي، اول شغله شفناها نحن لحد الان بالريكوفرمون بالجراف اورينتي شفناها دون لي تورنوا. نحن بالتورنوا اذا بتتذكروا يا حبايب برهنا انه حيلا تورنوا peut être couvert par un chemin direct. وقلنا اذا كانت fortement connexe, alors le tournoi peut être couvert par un circuit hamiltonien يعني بتمرق بكل النقاط. Sinon في عندي chemin qui passe par tous les sommets. C'est des théorèmes genre recouvrement. هلا رح نطور شوي هالفكرة انه اذا عندي انا ان جراف اون جنرال شو اللي بقدر اقوله عن هالجراف. اوكي، فاذا اول شغله رح اقولها 3 تhéorème اللي عملناه ديجا سي في بار دي بيقول un tournoi او tout tournoi T contient un chemin direct P tel que VP égale VT, يعني qui passe par tous les sommets, qui couvre tous les sommets du tournoi.
واضح؟ OK. Eh bien, comment peut-on généraliser ce fait? Cette généralisation a été faite par Galai et nous allons attaquer directement le résultat de Galai, le théorème de Galai, avec l'approche de Bondy qui va traiter une idée, qui va utiliser une idée intelligente pour y arriver. Donc 3, 2, comment peut-on, théorème. Donc comment on va pouvoir généraliser ce théorème. لاحظوا كيف رح نعمل له généralisation. Soit D un digraphe, un graphe orienté, un digraphe, alors il existe S chemin, S chemin, 2 à 2, disjoint, اسم P1, P2, PS, tel que réunion le VPI, I allant de 1 jusqu'à S égale VD et S أصغر أو بتساوي ألفا D. طلعوا لي حنقول لي شوي بهالتيوريم هل فعلا أنا عم بعمل généralisation du théorème de Ridey. يعني إذا أنا je suis un digraphe en général, je suis pas obligé d'être un tournoi. شو معناتها؟ المعنى يعني البسيط اللي ممكن يوضح انه انا مش تورنوا، انه نقول انه الالفا منها واحد، لانه اذا الالفا دو دي كانت واحد يعني اي اثنين هن مش ستابل، معناتها في واحد بيعطي الثاني، وبالتالي بس تقولوا انه انا مش تورنوا يعني انا مني الالفا تبعي مش في دي ستابل مؤلفين من اكثر من سمي. عم بيقول اذا في مثلا اذا ستابيليتي كانت 10 بقدر لاقي 5 شما 7 شما، المهم مش اكثر من 10 شما disjoint 2 à 2 disjoint، يعني V de PI inter V de PJ égale vide، بحيث انه هالشما بيغطوا كل السمي للديجراف دي. اوكي؟ فاذا هذا هلا اللي نحن بدنا نبرهنه. اوكي؟ رح نتبع البروف دو بوندي اللي هو رح يبرهن ما يلي. رح يحاول يعمل une version donc 3 si vous voulez théorème بيقول soit P1, P2, etc. PT, T chemin direct, 2 à 2, disjoint de D tel que V union, le VPI, I allant de 1 jusqu'à T égale VD, et T أكبر من ألفا 2D. بحط بروف هلا، إذا بتقولوا لي إيه رح كسر الكاميرا لأنه أكيد مش بروف هلا، نحن هذا بعد الدوني. طيب شو الكونكلوزيون؟ يعني إجا واحد على ديغراف دي لقى إنه لي سومي سون كوفير par T chemin، بس المشكلة إنه T أكبر من الألفا. بيقول بوندي هوني alors il existe
Q1, Q2, QT-1 اللي هن T-1 chemin 2 à 2 disjoint tel que la réunion de VQI I allant de 1 jusqu'à T-1 égale VD et O la Q1, etc. QT-1 est inclus dans O de P1 jusqu'à PT. شو يعني O؟ يعني les origines de Q1, Q2, QT-1 fait partie des origines de P1, PT. فإذا ال O la P1 PT هو origine de P1 فاصلة origine de PT حتى نكتب هيك بالمشربح. فإذا لهيك لنفهم شو عم يعمل أدريان. عم بيقول إنه إذا جيت على ديجراف لقيت تي شمان مغطينا بقدر هودي التي استبدلهم بتي موانزان. اوكي؟ وبيرجع التي موانزان بتطلع فيها اذا بعد اكثر من الالفا بقدر غطيهم بتي موان 2 وبتطلع اذا التي موان 2 اكبر من الفا. يعني اذا اللي برهنه ادريان هو عمليا برهن انه بقدر ضلني انزل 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 لحد ما غطي الديجراف بألفا شما. والله أنا عم غلط. بتقولوا لي إيه صحيح كلامك، بس كيف بتقدر تضمن إنه بالأساس والله فيني لاقي تي شما وحتى لو تي أكبر من ألفا؟ أوكي، باخد كل شما هو سمي، كل شما هو سمي، كل السمي اللي بدي بحولهم لشمان دو لونجور زيرو. هودي عددهم في دو دي، عددهم تي كتير كبيرة أكبر من ألفا، وبصير شوي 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 بصغرهم مثل ما عم بيقول لحتى يصير عددهم أقل من ألفا. بس يصير أقل من ألفا بعش يقدر يعتمد التيوريم تبعه. اتفقتوا معي إنه إذا بنقدر نبرهن التيوريم تبع أدريان دغري تلقائيا بيطلع معنا التيوريم دو جالاي. خلونا نبرهن هذا الشيء. يلا فإذا بنجي بنقول بوزون. فإذا بروف بوزون عم بيقول انه البطارية خلصت ورح شو اسمه. طب يلا رح شرج انا البطارية وبسجل لكم فيديو تاني. اوكي.